وبالعودة للمحليات، تطلق المديرية العامة للدفاع المدني يوم غد تجربة لصافرات الإنذار في محافظتي إربد والمفرق، وذلك عند الساعة 10 صباحا. وأعلنت المديرية أن إطلاق صافرات الإنذار هو للتأكد من جاهزيتها للعمل. يشار إلى أن الدفاع المدني عمل منذ عامين على تحديث منظومة صافرات الإنذار في كافة محافظات المملكة باعتبارها إحدى وسائل الإنذار من المخاطر، إضافة إلى دورها التوعوي في الظروف الاستثنائية وبخاصة خلال فصل الشتاء.